السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا لآخر حاجة في النومنكلاتور اللي غنشوفو دابا اللي هي لي زاميد. ان amide résulte du remplacement du groupement hydroxyle d'un acide carboxylique par un amide RCO NRR'. Le suffixe amide remplace le suffixe oïque et il existe trois classes d'amide: l'amide primaire, l'amide secondaire et l'amide tertiaire. نشوفو l'amide primaire à la formule ديالو RC double O NH2. أصلا الفونكسيون ديال الاميد خص يكون عندها سي تلقى فيها دوبليزون و سي لاصق فيها ان اش 2. دونك بحال اللي قلنا لامين فيه غير ان اش 2، ما كايناش هاد السي دوبليزون في لاميد. لا ديفيرونس اللي مع لاميد هي لاميد عنده هاد السي دوبليزون او ضروري اوبليغاتوار، وعاد ان اش 2 ديال لازوت اللي كاين. لاميد سيكوندير ار سي دوبليزون او ان اش ار بريم. لاميد تيرسيير ار سي دوبليزون او ان ار بريم ار سكوند. تيرسيير دازوت ساتوري ما خصو حتى شي اش. سيكوندير خصو اش اون سول اش. primaire sous deux hydrogènes باش يكون ساتوري. دو ليزون خاصو باش يكونوا ثلاثه ديال لي ليزون. الجروب برينسيبال سوفيكس ديال لاميد هو اميد كاربوكزاميد. بحال هنا فاش كيكون عندنا سيكل كنسميو كاربوكزاميد. لي زاميد بريمير عندنا هنايا دو كربون يعني ايتان الكان، وكنديرو لا تيرمينيزون ديال السوفيكس ديال الفونكسيون اميد اللي هي اميد. دونك ايتان اميد كانت فونكسيون ديال لاميد هي سي دوبليزون او ان اش 2 دو كربون. ها كربون نيميرو 1 دو ايتان اميد. سيكلو هكزان كاربوكزاميد عندنا سيكلو هكزان هو هذا غتبقى فيها فونكسيون ديال اميد. سيكلو هكزان كاربوكزاميد ها هي شفنا هنايا اللي كتحفظ فاش كيكون عندنا سيكل كنديرو كاربوكزاميد على حساب السيكل اللي عندك. سيكلو هكزان، سيكلو بنتان، سيكلو بوتان، على حساب سيكلو هكزان كاربوكزاميد. دونك ساهله. لي زاميد سيكوندير سي دوبليزون او ان اش ميثيل خارج ميثيل كوم راديكال ار بريم. voilà les amides secondaires. Donc ça تسمى الميثيل لاصقه في ان ديال لاميد. دونك ان ميثيل est un amide de carbone في la chaîne principale وهادي غتكون كوم راديكال. ان ميثيل est un amide. les amides tertiaires عندنا هنا لي زالوجين لاصق هنا واحد الالوجين اللي هو البروميور. دونك البروميور هنايا كاين الميثيل هنايا ميثيل هنايا، يعني ضروري خصنا نديرو لوردر الفابيتيك. دابا هادي اميد تيرسيير يعني لازوت عنده 3 ليزون 1 2 3 ما فيه حتى شي هيدروجين. دابا كي غنديرو نسميو هادي ها هو الفونكسيون اميد هي هادي ان سي دوبليزون او، يعني هادي سو الكربون اللي هو البوزيسيون نيميرو 1. دونك 1 2 3 4 5. عندنا البروميور في البوزيسيون نيميرو 4، وعندنا في البوزيسيون ان كاين دي ميثيل. دونك ان ان دي ميثيل 4 برومو بنتاناميد حيت 5 كربون في الشين برينسيبال. هنا غادي نديرو بلوردر الفابيتيك بي كتسبق لنا ام. دونك 4 برومو ان ان دي ميثيل 5 carbone pentane ou terminaison de suffixe اللي هو amide. Donc 4 bromo NN diméthyl pentanamide. C'est facile. Et merci pour votre attention.